السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتفرد بالثناء وله الدين الخالص، وأصلي وأسلم على النبي صلى الله عليه وسلم محمد الهادي إلى الإخلاص وآله وصحبه المهتدين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، فنحمد الله جل وعلا أن يسر لنا هذا اللقاء، ونسأله أن يجعل لنا لقاء مباركة. إذن إخلاص من دون تملكة، وكذلك ديكمو إخلاص يعلم بوتا تملكة، وكذلك ديكمو يإخلاص فوائد تملكة. إيه إخلاص يعلم بوتا الذي كهونا ترجمون كاوكنو ونتا من دون كاوكن فوائد وچن ديكمو تكموچن كاوكن ليلا يمنسا አንድ ትልቅ ርዕስ አለ። እንዴት ነው ይህን ኢኽላስ የምናገኘው? እንዴት ነው ከሙኽሊሶች መሆን የምንችለው? ይሄ ማንኛውም ባሪያ መጨነቅ ያለበት ጉዳይ ነው ጀማዓት። ከዚያ አኳያ ይሄ ሙሐደራ በሰፊ ማውራት የፈለኩት በጣም ስለዘናጋን ነው። ኢኽላሳችን በጣም ስለደከመ ነው። ኢላ መን ረሒመ ረቢ አላህ ይዘለ ሲቀር እንጂ። ኢዘን ይሄን ኢኽላስ እንዴት ነው የምናገኘው? طرق تحصيل الإخلاص إخلاصን የምናገኝበት መንገዶች ምንድናቸው? አንደኛው ዋነኛው ነገር ማዕሪፈቱ عظمة الله وفضله። ዋነኛው ትልቁ ነገር አላህን ትልቅ እንደሆነ ማወቃችን ነው። አላህ ትልቅ አምላክ እንደሆነ፣ የበላይ እንደሆነ፣ አሸናፊ እንደሆነ ይሄን ማወቃችን ነው። ይሄን ስናቅ ለአላህ ብቻ አድርገን ስራችንን እንሰራለን። የምንሰራው ነገር ሁሉ የሚያጌታ እንደሆነ፣ አሸናፊ እንደሆነ ካወቅን በዚህ መልኩ የበለጠ ኢኽላስን እያስተካከልን እንሄዳለን ማለት ነው። ጠይብ ሌላኛው መንገድ ወይም ደግሞ ነገር ኢኽላስ የምናገኝበት ተዓለሙ ኢኽላስን በመማር ነው። ኢኽላስ ምን እንደሆነ መጀመሪያ እንማር። ኢኽላስ ምን እንደሆነ ካልተማርን ኢኽላስን ማጥርተን ለአላህ መስራት አንችልም። ኢዘን ከዚያ እኮ ኢኽላስ ምን እንደሆነ መማር አለብን። ቅድም ያሳለፍነው ሐዲስ ኢብኑ ዑመር إنما العمل بالنية ትልቅን ከእስምና ላይ ከሐዲሶች ውስጥ አንድ ሶስተኛ እንደሆነ ከእስምና አንድ ሶስተኛ እንደሆነ አይተናል። ኢዘን ከዚያ አኳያ ኢኽላስ ምን እንደሆነ መማር አለብን። አስበ ለዳም يحيى ابن أبي كثير من الآن كما ذكر ذلك أبو نعيم في كتاب حلية الأولياء. يحيى ابن أبي كثير من ذيلا تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. يعني تعلموا النية فإنها أبلغ من العمل. نية تماروا نية نوقوا من دهون إخلاص من دون تماروا وقال يانس التاقوا فإنها أبلغ من العمل. الصوان نية ما وقوا سلسوا من ماروا كسرا يبلتچن سرا كمن سرا يبلت إخلاص من دون ما وقعچن. وكذلك الإمام ابن قدامة المقدسي من إلى في كتاب مختصر منهاج القاصدين من بال كتابه لي وسجل صفحة سناجر وليت شعري كيف تصلح نية من لا يعرف حقيقة النية، أو كيف يخلص من صحح النية إذا لم يعرف حقيقة الإخلاص. وليت شعري من عنده من له هنا من يواتين على كيف تصلح النية صوي نية نتم يسكاكله من لا يعرف حقيقة النية ينيان يا إخلاص النية من دون يا لو وكسو النية اليوم يسكاكل. إذا النية نمر من نور الزانو. أو كيف يخلص من صح النية. وكذلك عندي تصوي الإخلاص أستدرقه أترتو مسرو إذا لم يعرف حقيقة الإخلاص يا إخلاص ترقمون أولتون يا لو وكسو. أو كيف يطالب المخلص نفسه بالصدق إذا لم يتحقق معناه. عندنا دمو صويو بميسرو سرا إخلاص علم بلو من ناقرو براسو إخلاص علم بلو من تارو يان خلاص سكاكل. فالوظيفة الأولى على عبد أراد طاعة الله تعالى أن يتعلم النية أولا.
መጀመሪያ ስራው መሆን አለበት የባሪያው መሆን አለበት የሱ ስራ አላህን መገዛት ከፈለገ ትእዛዙ መታዘዝ ከፈለገ አይተዓለመ ንያ መማር አለበት ኢኽላስ ምን እንደሆነ መማር አለበት አወለ መጀመሪያ መማር አለበት ይሄን لتحصل له المعرفة ثم يصححها بالعمل بعد فهم حقيقة الصدق والإخلاص اللذين هما وسيلتان للعبد إلى النجاة مجمع نية من دون إما إخلاص من دون إما نية ومجمع من دون كتمارة كذابها لا ينكوك كذابها لا ميسر وسرا كاستكاكلا بزاو ديكمو ونتنياو يهون إخلاصي مدالتان بزاو ديكمو يباريو يميفلقون مدانان ياقنيالا إذن كذا قولتنياو منجد إخلاص من دون النمار حقيقة النمار ترجمون النوات كذا كوايهين ومارت إذا النذي ولت ناتشر إذا النذي ولت تكسنال ومن طرق تحصيل إخلاص من ناقين يبتن من قالوش ولت تكسنال شو السنياو الخوف من الرياء إخلاص لما يتكفلك ما طرات كفلك ريان يولي يميلون نكر مفرات اللبت بدأم تلك بشتان يولي ينبلو سرع ميسرا صويي بدأم تلك بشتان سرع هولو يميابلا شبتي هون بشتان بحديث اندمتاو الحديث الذي أخرجه الإمام أحمد في سننه وكذلك البغوي في شرح السنة وسعوا الألباني في صحيح الجامع من حديث محمود بن لبيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر قال وما الشرك الأصغر يا رسول الله قال الرياء يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة إذا جرى الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء بدي حديث على أحمد التيني عليه الصلاة والسلام دذيانه إن أخوف ما أخاف عليكم إيه بنا أنت لي بتعمل من فراونا قرار بتعمل من فراونا قرار الشرك الأصغر تنشو شرك نوع يا من النو صحابي تيقوا وما الشرك الأصغر تنشو الشرك من النو بلو تيقوا بإلى رواية لم دقوا يمتى شرك الخفي تبولي يمتى عبثنا قرار بذيك الرسالة من قالوا وهو الرياء يولي بلا مستر وسران إيه تنشو يتدبقنا تنشو شرك نوع بزين كده الله سان الذي لا يشعر إن ذا سوّج سرعته لله بيشدرقو يالسرو سوّج سوّج يقول لين بلو يسرو سوّج يوم القيامة سوّج من داشهم لم يجيوا بالساعات ميلا يشعر قيت الله تعالى اذهبوا إلى الذين كنتم تراؤون في الدنيا يعني الدنيا لا يالس السرو يقول لين بلاشي ميسرو تيون سوّج هيرو النسوقة الناس من دايكي كفراج إلى يشعر قيت الله سبحانه وتعالى يلوم مثل كساران كذا كوايا إخلاص لمانيت كم يعجز من قروشن ريان مفرات هلم بذيذ رأي حديث متى حديث عائشة رضي الله تعالى عنها عائشة رضي الله تعالى عنها رسولنا عليه الصلاة والسلام تياكي تيكتش القرآن آية كامت تجبال في سورة المؤمنون سلسانيو آية لألو والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون النزاع والذين يؤتون ما أتوا يمسرون سرايزو يمتو سووش سراني سران وقلوبهم وجلة ينسوا قلباتهم لهم بدا متفرا يهونتشو أنهم إلى ربهم راجعون الناس لعل من الأسمين يفر بذين كذا عائشة رضي الله تعالى عنها من آلج هم الذين يشربون الخمر ويسرقون سران سرتو كذا يفرا لي تبابت إنه يسووش خمر متتو يمسرقوا سووش لا شندي بلا رسول صلى الله عليه وسلم حديثه أخرجه الترمذي في سننه وكذلك ابن ماجه في سننه وأحمد في المسند وصححه الشيخ الألباني في الصحيحة بذلك رسول الله عليه وسلم لا يا ابنة الصديق ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون ألا تقبل منهم أولئك الذين يسارعون في الخيرات الناس وش ما ناتشو سرا سرتو يميفروت قلباچو يمتفرا انما ناش ሲባል እሱ ያለችው ሰዎች خمر የሚጠጡ የሚሰቁ ናቸው እንዴ ብላ ስትጠይቅላ እነሱ አይደሉም ولكنهم ነገር ግን الذين يصومون صوم የሚጾሙ ናቸው
ويصلون صلاة የሚሰግዱ ናቸው ويتصدقون صدقان የሚሰው ሰዎች ናቸው ومع ذلك وهم يخافون ألا يقبل منهم የሚፈሩ ናቸው አላህ ይቀበልም ሊብሎ የሚፈሩ ናቸው ለዛ ሪያን እንፍራ ምንለው ሪያ የሚባል ነገር መፍራት አለብን ስንል በዛው ደግሞ ኢኽላስን ያገኘን እንሄዳለን እነዚህ ሰዎች ኡላኢከ الذين يسارعون في الخيرات እነዚህ ሰዎች ናቸው መልካም ነገር ላይ የሚሽከዳደሙ ብሎ ያላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላም ይነግሩናል ኢደን ይሄም ሌላኛው ትልቁ መንገድ ኢኽላስን ለማግኘት የሚጠቅመን በራሳችን ላይ ሪያን መፍራት አለብን ሪያን መፍራት አለብን ማለት ነው ሌላኛው ኢኽላስ እንዲኖረን ከሚያደርግልን መንገዶችስ ሌላኛው ምንድነው ከተባለ አራተኛው ላይ የሚጠቀሰው الخوف من سوء الخاتمه የሰውየው መጨረሻው በመጥፎ ነገር እንዳይዘጋለት መፍራት ነው መልካም ስራ ሰርቶ ኻቲማው ካልተስተካከለ ይከስራል ከዚያ አኳያ ኻቲማ እንዳይበላሽብኝ ብሎ ሚፈራ ከሆነ ኢኽላስ ያደረገ ለምን በምን ላይ እንደሚዘጋለት ስለማያውቅ በዚህ ደግሞ ሐዲስ መጥቷል الحديث الذي اخرجه الامام البخاري ومسلم وهذا لفظ البخاري من حديث سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انما الاعمال بخواتمها لا اله الا الله ባሮች ደጋግ ሰዎች ይሄን ነገር ነው የሚፈሩት መጨረሻችን በመንደነው የሚዘጋል በመረም ይደመደምልን ብሎ ይፈራል ይሄን ደግሞ ሲፈሩ ኢኽላስን ያጠሩ ነው የሚሄዱት ያላህ መልእክተኛ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ማለት የሰውየው انما الاعمال ስራዎቹ ኮመንዳቸው የሚመዱበት بخواتمها በመዝጊያውና በመደምደሚያው በመጨረሻው ላይ ሰዎች አሉ አላህን እየፈሩ ተውሂድ ይኖር ግን መጨረሻ ላይ ሽርክ ሰርቶ የሚሞቱ መጥፎ ስራ እየሰሩ ይሞቱ ወይ መጥፎ ቦታ ያሉ ይሞቱ ኻቲማቸው በመጨረሻ በመጥፎ ነገር ምትደመደመው ከዚያ አኳያ ኻቲማችን እንዳትበላሽ ብለን የምንጠነቀቅ ከሆነ ምን እናገኛለን ኢኽላስን እናገኛለን بإلى حديث على أحمد التنيا عليه الصلاة والسلام يقولون الحديث الذي أخرجه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجه في سننه وصححه الألباني في صحيح الجامع عن حديث أبي هريرة رضي الله تعالى على أحمد التنيا صلى الله عليه وسلم قال له يبعث الناس على نياتهم سووا يوم القيامة من كهل بنياتهم بإخلاصاتهم الكمال بمن لا ينو أنت يموتكم مجرش على راسك انتي خاتمك بمن عنده مهون እንዳለበት ያ ነው የሚታየው ማለት መጨረሻ ከዚያ አኳያ ኻቲማችን እንዳይበላሽ ምን ተነቀቅ ከሆነ የበለጠ ንያችን ያስተካክለን እንሄዳለን ንያችን ያስተካክለን እንሄዳለን ንያ ያገኘ ኢኽላስ ያገኘ እንሄዳለን ሌላኛው አምስተኛው ምን ጥሩቅ ተሕሲል الإخلاص አምስተኛው ላይ የሚጠቀሰው المحاسبة ራሳችን መገምገም አለብን ቁጭ ብለን ነፍስ መገምገም ምን ስራ ሰርተሃል አንቺ ነፍስ ምን ይሰራሽ መልካም ስራ መጥፎ ነገር ሰርተሻል ለምን ወደ አላህ ተውባ ታደርጊ መቼ ተውባ መታደርጊው መልካም ስራ ምን ያዘጋጀከው የሚለው ነገር ሰውየው ቁጭ ብሎ ራሱን መተሳሰብ አለበት ለዚህ ነው ሰለፎች ሁሉ ራሳቸውን ይተሳሰቡ ነበር الحسن البصري رحمه الله تعالى من ይላል كما نقل ذلك الطبري في كتاب في تفسيره جامع البيان من كان الرجل إذا هم بصدقة تثبت فإذا كان لله مضى وإذا خالته شك أمسك حسن البصري من كان رجل سويه هونوال إذا هم بصدقة يون صدقان مسد كاسبه تثبت مجمل يقومنا يا رقاقتا إيه صدقة لا الله بيجي مسدو ويسويه سمولين يولين بيجين قوموا بلو مجمل السبع إذا كان لله يا رقمو صدقة لا الله بيتشابلو السبو كورة مضى بدا صدقة ليرنا صدقة يسدق وإذا خالته قل لي لنا قل كتدبان لكبت شكل ترتارك كبابت أمسك صدقة كمسد يقومان إذن راس قوم بلن متساسب يسفل لك بإلا بوتالي الحسن البصري كما نقل ذلك أو ذكر ذلك البيهقي في شوع الإيمان رحم الله عبدا وقف عند همه فإن أحدا لا يعمل حتى يهم فإن كان لله عز وجل مضى وإن كان لغير الله أمسك من الحسن البصري الله يزين لك لبارع وقف عند هم يونقل لما ساسي مجمرة يقوم يونقل كاسبة يعني ياسبون نقل كما سوي مجمرة قوم بلو يقوم سوا فإن أحدا لا يعمل حتى يوم لا ما يوم سو سرا لا يسر مجمرة ياسبا رنجي فإن كان الله يانيو ياسبون نقل لعله كهنا إخلاص قال له
مضى بዛ ስራው በመስራት ይሄዳል ይሰራል وإن كان غير الله كالله ውጪ ሌላ ነገር አስቦበት ደግሞ ከሆነ አምሰከ ቆም ይላል ያ ነገር ከመስራት ራሱን ያቆማል ይተዋላል ኢደን ይሄ ሙሐሰባ መተሳሰብ ያስፈልጋል በዚህ ነው ኢኽላስን ምናገኘው በዚህ ነው ኢኽላስን ምናገኘው ማለት ነው وكذلك نافع بن جبير عند كان ለሱ ምን ተባለው ለዚህ ታቢዒ ألا تشهد الجنازة السناك جنازة هي نشني تبال عندك فقال كما أنت حتى أنو يسيب على بقوماله نافع منه نافع من جبير يونسو متعنا جنازة قوال هيدنا نشني بلو يونسو متو نقروا بدين كده لسوي يومنا يسيب على بقومال حتى أنو ينجي يسكاستك أكلال قال ففكره نية كذا يتوسن جدي عسبنا ثم قال كذا بهال أمضي كذا النيدان إذا مجمرة ينسرع كمساس بفيد راس متساسب يسفلك በዚህ ነው ኢኽላስን ምናገኘው ስድስተኛው من طرق تحصيل الإخلاص مصاحبة المخلصين ኢኽላስ ካላቸው ሰዎች ከደጋግ ሰዎች ጋር ጓደኛ መሆን አለበት ከደጋግ ሰዎች ጋር ጓደኛ ከሆነ ነው የበለጠ ነገርን ኢኽላሳችን የተስተካከለ የሚሄድ ኢኽላሳችን የተስተካከለ የሚሄደው በዚህ ደግሞ ብዙ ሐዲስ መጥቷል الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه يا لحمل التنيا عليه الصلاة والسلام يقالوا إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبا ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا خبيثا الله أكبر يا لحمة التنيا الصالح يالو يا تروسو يا ملكام قوادنيا مساليونا يا مدفو قوادنيا مساليو سيناقرون يا لحمة التنيا عليه الصلاة والسلام من دثيالو إنما مثل الجليس الصالح أنه يا ملكام سو مكامامد يا ملكام سو قامهونو كسو قامكامامتو مساليوكو وكذلك يمدفوس وقادنيا مساليوكو كحامل المسكي ونافخ الكيل شتون تشكمون دميه سونا اسات دمي نفاسونا فحامل المسكي شتون مشكم سو اما ان يحذيك ويشتون يسدك يشلال يسدل الهديه واما ان تبتاع من وانهم يشتون كسول الجلات يشلال واما ان تجد منه ريحا طيب وانهم وطرش تاكلوا تاغنيان كذي سو سايوتال ወይ ይሰጣል ሀዲያ ሽቶን ወይ ደግሞ ጥሩ ሽታ ከውስጥ ታገኛለህ ወይ ደግሞ ትገዛዋለህ ጥሩ ጓደኛ ይሄ ነው ጥሩ ጓደኛ ወለ ጥሩ ያዛሃል ከመጥፎ ነገር ይከለክል ወይ ደግሞ አንተ እሱን አይተህ ጥሩ ስራ ትሰራለህ وكذلك ኢኽላስን ለማግኘትም ከመልካም ሰዎች ጋር መሆን አለበት አማ የመጥፎ ሰው ጓደኛ ምሳሌው እሳት እንደሚነፋ ነው ቀጥቃጭ ይሄ ሰው የሚቀጠቀጠው ሰውዬ ወይ ያ ከዛም ይወጣው ተፈናጥሮ እሳት ልብስክን ያቃጥላል ወይ ደግሞ ጥሩ ያሩን ሽታን ከሱ ታገኛለህ ኢዳን ኢኽላስን ለማግኘት መልካም ደጋግ ሰዎችን ጓደኛ ማድረግ አለብን መልካም የሆኑ ሰዎችን ጓደኛ ማድረግ አለብን ማለት ነው ሌላኛው ኢኽላስን ከምናገኝበት መንገዶች ውስጥ ሰባተኛ ለሚጠቀሰው ተርኩል ኢዕጃብ ቢነፍሲ በራስ መገረም በራስ መጉራራትን መተው አለብህ ያን ከተወኩን ኢኽላስ ምታገኝ በራስ መኩራት በራስ መገረም በራስ መደነቅክ ይሄ በጣም ትልቅ የሆነ አደጋ ነው ስራክን የሚያበላሽብህ አላህ ቁርአን ላይ ነግረናል في سورة الحجرات يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم الإيمان إن كنتم صادقين يمنون عليك بأنت لا يمصدقوا بحال الناس مسلسل مسلمنا تقبلوا بلاچو قل لا تمنوا علي اسلامكم سلسلنا تقبلوا انت تمصدقوا بين بلاچو بل الله بእናንተ ላይ يمن عليكم الله በእናንተ ይመጻደቃል ነገሩ ተቃራኒ ለምን ወደ ኢማን እናንተ ስለመራ ان كنتم صادقين ትክክለኛ ነው እውነተኛ ሰው ከሆናችሁ ኢደን በራስም መጎረርን በራስን መመጻደቅን ማቆም አለብህ አንተ ከዛ ቋያው ኢኽላስ ምታገኝ بحديث እንደመጣው الحديث الذي أخرجه البزار في مسنده
وكذلك أبو نعيم في حلية الأولياء وكذلك العقيلي في الضعفاء وقال العقيلي بأسانيده فيها لين بلوان جن المنذري في ترغيب الترهيب لا مناله بمجموع حسن حديث وبوزو من قريمتنا حسن هنا وكذلك لذان الشيخ الألباني في الصحيح حديث حسن نار حديث عن اسم مالك يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام دذيانه 3 منجيات خشية الله في السر والعلانية والعدل في الرداء والغضب والقص في الفقر والغنى و3 مهلكات هوى متبع وشح مطاع وإعجاب المرء بنفسه يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام دذيانه 3 صوص نجر منجيات صويون نزع يميوتوناتشو عندنا خشية الله في السر والعلانية اللهم بدبكم بجلسن اللهم مفرات إيه نزع يميوتان ولتنيا والعدل في الرضا والغضب دسنيا بهون كبت جزيم بودر كبت جزيم بتقطع عبتم جزيم ميزاناوي مهونكنا فتهاوي مهونكنا صوصنيا والقص في الفقر والغنى ما كلاي مهون اللبك دهم كونكم حبتم كونكم إيه بالو نزع يميوتان كم و3 محلكات نالو صوص نجر دمو صويون ياتفالو يا الله من التنيا عليه الصلاة والسلام صويون ياتفال يا مننا هوا متبع سميتو بيتا ميكتل كونه صويون ياتفال وشح متاع وكذلك سستام مهونك متكتل كونه ياتفال وإعجاب المرء بنفسه صوي دمو براسو ميكروارا كهونه أنا يكون دذيني أنا يكون دذاني بلو يميل كهونه إيه صويون ياتفال إذن إيه دقمو سلام ياتفاك براس مقرره مقراراتك إيه انتونا إخلاص للتاقين كان دذيا نقر ترى لين يوسم من تنيو إخلاص من ناقين يبت منقد الابتعاد عن الطمع فيما عند الناس سووش الجالو نقر كما منيت كما سب إيه متوالبك مراك اللبك إيه كادرك إخلاص تاقين ابن القيم رحمه الله تعالى في كتاب الفوائد ولد متواصل صفحة على من الآن لا يجتمع الإخلاص في القلب ومحبة المدح والثناء والطمع فيما عند الناس إلا كما يجتمع الماء والنار والضب والحوت إذا حدثتك نفسك بطلب الإخلاص فاقبل على الطمع أولا فاذبحه بسكين اليأس وأقبل على المدح والثناء فاجحد فيهما زهد عشاق الدنيا في الآخرة فيستقام لك ذبح الطمع والزهد في الثناء والمدح سهل عليك الإخلاص من ابن القيم رحمه الله تعالى لا يسمى الإخلاص يسوي إخلاص ترات إخلاص يميلون نقرأ يسبب اللتم بسوي قلبوس ومحبة المدح والثناء سووش انديا مقسو يسووش مقسان ما فلقنا إخلاص بسوي قلبنا من سبا بأن قلبنا سبا يكمل وكذلك والطمع فيما عند الناس سووش قال له نقر مكجل ما سبكم كإخلاصك تسباسو بأن قلبه سيكمل إلا كما يجتمع الماء والنار وها الناس عند من دم سبا ولو وها الناس سباسو عند بوتا يكملوا እንዴ وها الناس من نامتا كونه وها يمتا الناس እንደሚያጠፋው وكذلك ደግሞ የሆነ አሳ የሚበላን ሰምተን አሳ እናስቀምጥ አብሮ ይቀመጣሉ አይቀመጡ ከዚያ አቋያ አለ اذا حدثك نفسك بطلب الاخلاص ያንተ ነፍስ ኢኽላስን ከፈለገ ለአላህ ብቻ አድርገህ ስራ ብላ ከፈለገችክ መጀመሪያ በሰዎች ያለውን ነገር መከጀልን ዞር በለ እረደው ተስፋ በመቁረጥ በሰዎች ባለው ነገር ተስፋ በመቁረጥ በዛ ቢላ እረደው ከዛ ሰዎች ደግሞ ማሞገስ የሚለው ደግሞ ዞር ብለ ደግሞ በዛ ያን ደግሞ እረደው አኺራ ባለው ነገር በማሰብ በመከጀል ይሄን ካደረክ ነው ኢኽላስ የምታገኝ ብሎ ابن القيم رحمه الله تعالى ይናገራል ይሄም ሌላኛው ኢኽላስ የምናገኝበት ነው አስለን ኢኽላስ የምናገኝበት ብዙ ነው ሰዓቱን ስለሄደ በዚህ ላይ ብናቆም ይሻላል ግን መጨረሻ ላይ አንድ ብቻ ልጥቀስላችሁ ቢያንስ እሱ አስረኛው እንዲሆንልን ከማለት የተነሳ وهو الدعاء الله በመለመን يا جماعه ሁሉ አላህን ለምን አላህ ኢኽላስ እንዲሰጠን በመንሰራው ስራ ሁሉ አላህ ኢኽላስ እንዲሰጠን አላህን ለምን
يتلقو نجر الله ملمن والله الله سبحانه وتعالى يعلن وقال ربكم ادعوني استجب لكم جيتاችሁ እንደዚህ ይላል ለምኑኝ ይሰጣችኋል መርሐባ አላችኋለሁ إذا الله لمن الله إخلاص እንዲሰጠን በምንሰራው ስራ ሁሉ ከሪያ ከሱምዓ ከዚህ ሁሉ الله እንዲልከን الله ለምን ይሄ ቢያንስ إخلاص እንዲኖረን የሚያደርግልን መንገድ ነው ማለት بحديث عندما حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه الذي أخرجه الإمام أحمد في مسنده وكذلك الحاكم في المستدرك وصححه الحاكم والذهبي وكذلك أخرجه الإمام البخاري في الأدب المفرد حديث صحيح بلوتال الحاكم وكذلك الذهبي ووافقه الشيخ الألباني حديث من دونه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من رجل يدعو الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه بها إحدى 3 خصال إما يعجل له دعوته وإما يدخر له من الخير مثلها أو يصرف عنه من الشر مثلها بدي حديث عن أحمد التيمي عليه الصلاة والسلام من الذيلان ما من رجل من يوم سواد يدعو الله من كونه بدعوة بهون الدعاء الله من كونه بزادوا على يدقمه وانجل كار اللبت زمدنا مقرأة كار اللبت يا دعان من كونه الله تعالى كسوس نقر عن رجل يساتوه كسوس عن يساتوه يامنه إما يعجل له دعوته وإن دقمه يلمنه النقر طرور يساتوه أو يدخر له من الخير مثل وإن دقمه السنة بمثل ملكام نقر آخر على يسكمت الله وإن دقمه أو يصرف عنه من الشر مثل وإن دقمه ورسي يمدر يتبعله مدفو نقر بدعاء يملس الله إذن كذي أقوية دعاة لك نقران إهين بسمو قدي يا رسول صلى الله عليه وسلم صحابة من قالوا يا رسول الله إذا نكثر ندى ما كن دعاءنا أبزار فقال صلى الله عليه وسلم الله أكثر ندى ما كن أبزار إذن إخلاص لمانيت جيتان الله سبحانه وتعالى ملمنا اللب نزلنا بإلى حديث سلمان الفارسي الذي أخرجه أبو داود في سننه وابن ماجه والترمذي وأحمد وقال الترمذي حديث حسن غريب يعرف وصحه الألباني في سيء أبي داود في الأم بذا حديث عن لحم التنيا صلى كذي صحابي الجليل سلمان الفارسي ميال يا لحم التنيا صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ربكم حي كريم يستحيي من عبده إذا رفع يديه أن يردهما صفرا لا إله إلا الله يا لحم التنيا عليه الصلاة والسلام من الذيلة جيتاكو الله سبحانه وتعالى يافر الكباريو يميافر أملاكنا الله سبحانه وتعالى لقاشه هنا أملاكنا يستحي يفرد من عبدي كباريو إذا رفع يديه بالا وجوجن كف كاد الرجا والسوق بالا وجوجن كف درقوا الله كلمنا أن يردهما صفرا بالا درقوا جو من لسيف النك كذي يأخذ دعاءنا بزا بقولوا لك دعاءنا بتلي إخلاص الله عندي ستن بعلم لي بعبادة لي بتقوى لي بمن سرى سرى لي وكلهم نقول لي الله إخلاص بستن الله سبحانه وتعالى لا لمن الله بالمرة إذا كذا قوية إننا مجرش الله من لمنه بمن سرى نجر هلو بمن نسبه نجر هلو بمن انكسر كاسي بعلم وكلهم نقول لي بصدق لي بصوم لي بتحارى لي بحج لي بصوم بكلهم عبادة لي الله إخلاص بستن الله إخلاص بستن خاتماتهم ደግሞ አላህ እንዲያሳምረን ተቅዋ አላህ እንዲሰጠን አላህ እንለምናለን የዛሬ ሙሐደራው በጣም ረጅም ቢሆንም ግን በውስጡ አሳሳቢ ትልቅ ነገር ስለሆነ ነው ቆም ብዬ በሰፊው እንደዚህ ያወራሁት ሰምቶ ከሚጠቀሙበት ሰዎች አላህ ያድርገን ኻቲማችንም አላህ ያሳምረን ኻቲማችንም አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያሳምረን አገራችንም አላህ Ta'ala ሰላም ያድርግልን አገራችንም አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሰላም ያድርግልን هذا بالله التوفيق والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته